السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبه. مرحبا بكم معايا في قناتكم مطبخ بيتي مع وصفه جديده وفيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم وصفه كتجي اكثر من رائعه، لذيذه بزاف، سهله وسريعه التحضير بمقادير جد اقتصاديه ومتوفرة في كل بيت. فابقوا معايا من أول فيديو حتى الأخير باش تعرفوا على المقادير وعلى الطريقة. فرجة ممتعة. نمر الآن لذكر المقادير اللي غادي نحتاجو لتحضير وصفة اليوم. عندي نصف كيلو من جنيوحات الدجاج، ربعة الروز كلاصي اللي سبق لي وسلقته حوالي 8 دقائق، بصله كبيره محكوكه، 2 معالق كبار ديال الربيع، ملعقه كبيره ديال مركز الطماطم، 3 الفصوص الثوم محكوكين، القليل من الحامض مصير. وفي التوابل عندي تحميره، الكمون، الملح، السكنجبير، الابزار والملون الاصطناعي. نمر الآن لذكر المقادير اللي غادي نحتاجو لتحضير وصفة اليوم. عندي نصف كيلو من جنيوحات الدجاج، ربعة الروز كلاصي اللي سبق لي وسلقته حوالي 8 دقائق، بصلة كبيرة محكوكة، 2 معالق كبار ديال الربيع، القليل من الحامض مصير، ملعقة كبيرة ديال مركز الطماطم، 3 الفصوص الثوم محكوكين. وفي التوابل عندي الكمون، الملح، السكنجبير، الابزار، الملون الاصطناعي والكركم، وعندي كذلك زيت الزيتون. نبداو على بركة الله. طريقة التحضير: انا هنا عندي المقلاة اللي غادي نطيب فيها وصفة اليوم. غادي نوضع بصلة، نضيف توابل، الربيع والثوم والحامض ومركز الطماطم، غنضيف زيت الزيتون، وغادي نشعل عليهم البوطه. ونخليهم حتى يتشحروا ليا مزيان ونرجع معكم ان شاء الله. من بعد ما تشحروا ليا جيدا، الان غادي نضيف جنيوحات ديال الدجاج.